لنذكر دائما أن الهدف من البرنامج تقديم يد المساعدة لمن هم بأمس الحاجة للمساعدة. وصلوا لي صوتي، أمانة في رقبتكم، راني بنتكم. هنا في هاد الولاية كامل يعرفوني، ما كاش واحد دار geste. يديروا photocopie لل dossier تاعي ويمشوا ما يورونيش وجههم. عندي رجلي ما يتطبقش، عندي الفلكه هاي الركبة ما تطبقش، رجلي ناقص في 6 سنتيمتر ولا في 16، وانا ما نجمتش. ça qui fait راني نرقد، ما عجبنيش الحال، وانا عييت راني من طبيب الخو بزاف عليا، والله غير عييت خويا، الله يسترك. نبكي كي نشوف وليدي هكا يتألم، انا نتألم ثاني معاه، هو يتألم وانا نتألم، الله غالب. نتألم هو يتألم وانا نتألم، وليدي قدامي يشوف فيه يتفاكش معاه وانا نشوف ما قادرة ندير والو، الله غالب. يا خاوتي عاونوني لوجه الله، هذا ما نطلب. يا خاوتي عاونوني لوجه الله، هذا ما نطلب، هذا ما نطلب.